السلام عليكم. تحت طلب العديد من الاخوات، اليوم ان شاء الله غادي ننزل لكم بسبوسه ديال الزمان اللي كتنزل في ستوريات. بالنسبة للمكونات، غنحتاج بيضة مع قشور ديال الليمونه كاملة مع كاس ربع ديال سكر سنيده. كنخلط هاد المكونات مع بعض وكنضيف لهم واحد القبيصه ديال الملح. كنخلط هاد المكونات، كنضيف لهم كاس ديال عصير د الليمون او الحليب او دانون، كاس ديال الزيت وربعه المعالق ديال الكوك. كنخلط هاد المكونات، كنضيف لهم السيترو ديال الحليب وكنضيف كذلك 4 المعالق ديال الدقيق. كنخلط مع بعض وكنضيف نص كيلو ديال السميده الرقيقه، كنحيد منه تقريبا واحد الحفينه اللي كنديرها في المقله، وكيس ونص ديال الخميره الكيميائيه. كنخلط المكونات وكنخليهم حتى كيرتاحوا مع بعض. كناخذ المقله، كندهنها بالزيت وكنرشها بالسميده، كنكب فيها الخليط ديالي وكندخلو الفران اللي déjà مسخن. كنشعل عليه غير من التحت حتى كتحمر ليا من التحت ومن الفوق بدرجة حرارة الفران، كتحمر كامله. صافي، كنقلبها. انا الظهر ديالها كنديرو هو الوجه ديالها. كنكب عليها واحد.